اول حاجه باش نعملوا هاد النوع ديال هاد المايونيز فالطريقه سهله جدا. كيف ما كتشوفوا المقادير راني كتبتهم. اول حاجه غادي نضيفوا الزيت ثم الحليب. والطريقه اللي غادي نطلع بها المايونيز فهي مهمه جدا. شوف معايا شنو غادي نعمل، فهي مهمه جدا. هاد الميكسير هذا غنعملو حتى للقاع. كيف ما شفتوا راني طلقتو باليد ديالي ونخلطو من الاسفل. نبداو من الاسفل ونبداو نطلعوا اليد ديالنا يعني شويه بشويه الى الافق. الان غادي نعصر عليه القليل من الحامض ونكمل الخدمه. مرة كتشوف الفيديو او القناة ديالي، مرحبا بكم معنا. تشاركوا معنا في القناة حتى يوصلكم اي جديد، وما تنساوش الجرس. الصحة والراحة. كيف ما كتشوفوا المايونيز طلع واعر. خلونا الاراء ديالكم تحت الفيديو وبارطاجي الفيديو مع اصدقاء ديالكم، وبسلامة عليكم. كيف العاده انا غنمشي نكمل الخدمه.